بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في عمرك. وورث سليمان وقال يا أيها الناس علمنا منطق
بسم الله سبحان الله سبحان الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين إن هذا لهو الفضل المبين بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. ولقد وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم
وورث إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وحشر
فتبسم ضاحكا من قولها فتبسم ضاحكا من قولها فتبسم ضاحكا من قولها ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا
ini dijawab. Subhanallah. Masya Allah, بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا لا
صدق الله العظيم.